علي، هذه فقره سمايلات الصراحه، تمام؟ كل سمايل يطلع تخلي شخص مشهور. مشهور؟ لازم مشهور. okay؟ زين. مستعد؟ مستعد. يلا فريق الاعداد. السمايل الاول، القلب الابيض. قلب ابيض يعني لازم يعبر عن فد مشهور معين، يعني انطي محمد مصطفى اللي قلت لك عليه، الطفل، لان نقي. تحية اكيد له. سمايل لورا شباب. يعني ما اعرف انا جو العصابة بوجهي، انه لان اي هم مجموعة، احنا العصابة واحد. اي مو هي يعني انت تخيل تباع على شوق تضحك، تباع على حمادة تضحك، تباع يعني تضحك تشاقه حتى لا تصير واحد. شوقي شوقي وين بدي اقول لك؟ شوقي وجه شوقي هسه انا طالع شوقي. تمام شباب السمايل لورا. والله نفسي اعطي واحد يعني اذا تسمح لي يعني. يلا. لا ما كلش احبه. يلا. بس هو حمادة العاني. هو حواجبه مشاعره بحواجبه. حمادة مشاعره بحواجبه. هسه اباوع على حمادة هذه. مع العلم حمادة ما تشوفه عصبي هواي، هو فجأة هيجي ثواني وراها تباعد، ما اختفى، هي عصبيته ثواني وراح. هسه حمادة خلاص؟ هاي خلاص. تحية. انا عبالي تعطيلي، يعني انا مرات احس هيك اني هواية. لا لا انا اشوف حمادة دائما هيك. والله ما اعرف ليش. يلا شباب اللي وراها. القلب الاحمر. اتمنى اسولف وياك بجانب الحب بس ما اريد احرجك. هو اصلا غلس يعني بابا. لا انا جدا يعني قلت لك جيت هنا حتى اجاوب على اسئلة مو اتهرب. okay القلب الاحمر. يعني الاهلي كلهم، اني يعني احب اهلي بسوا مو فرق. يعني ما عندي امي احسن من اخويا، لا سوا. العائلة. العائلة، القلب للعائلة. تمام. وضروري تكون العائلة. السمايل الاخير شباب. وردة. على أرواح شهداء فلسطين. أحسنت. أحسنت، بارك الله فيك. تمام، خلصت هاي الفقرة.